Je sais que la plupart de vous كرهوا من البوراك parce que يجي مزيت ويقهم. Alors جبت لكم une recette بالورق تاع ديول في ال four، بنينه et surtout ما تقهمش. بديت وجدت la farce normale كيما نديرو la farce تاع البوراك. قليت ال poulet haché مع حبيبه تاع بصل و les épices، غليت بطاطا في الماء والملح وعبزتها مع fromage blanc وفلفل كحل. من بعد في السنيوه اللي تروح لل four بديت دهنتها ب la margarine وبديت نفرش في الورق تاع ديول، et entre chaque feuille تاع ديول ندهن ب la margarine. كي لحقت للطبقة الثالثة درت la farce تاع البطاطا، ال poulet haché، الزيتون، fromage râpé et la sauce blanche اللي فيها la crème liquide و fromage blanc، وزدت معاها bien sûr المعدنوس، وكملت غلقت عليها بالورق تاع ديول، ثلاث ورقات، et bien sûr entre chaque ورقة ندهنو ب la margarine. من بعد دخلته لل four باش يتحمر. Recette بزاف سهله. واذا عجبتك الوصفة خلي لي abonner و like وصحة فطوركم.